أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة القدر مكية بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظीम। प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।